بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في فيديو جديد، إن شاء الله تكونوا كامل متهنيين وبخير عليكم. قندورة اليوم عليها الطلب بقوة، موديل جد سهل بسيط، ما عليكم تشوفوا لا فيديو إلى الأخير. صراحة الفيديو جاني طويل بزاف على بها، اليوم درت لكم طريقة تفصيل في هذا الفيديو، والفيديو القادم الخياطة والشكل النهائي. عندي قماش القبايل، يعني راهم متوفر بألوان وأنواع وأشكال مختلفة في المحلات، والقالون تاع القبايل كذلك. القماش عندي قول قريب 3 مترات، يعني ماشي 3 مترات وافية. عندي فيها تقريبا كانت فيها 2 مترات و90، بعد ما شربت ولا تقريب 2 مترات و80 هكذا سنتيمتر ولا 85 ليسونسيال. شوفوا القماش دائما تشربوه، خاصة هذاك تاع الفيسكوز ولا هذاك تاع 25 للمتر. انا شربت القماش. شوفوا نوريكم طريقة الفصالة. موديل هذا بزاف شباب في اللبسة تاعو. شوفوا هذه هي لاليزيير من هنا ومن هنا، من هنا عندي 2 متر و80، وهذا العرض تاع القماش اللي هو متر ونصف. نطبق القماش على 2 ثم على 4. بالنسبة للقالون فدات لي هاد القندورة تقريبا 3 مترات و10 سنتيمتر. أول حاجة ديت مسافة 20 سنتيمتر ورايحة عاود نقسمها على 2، يعني ولا تقصوا ديريكتوم 10 سنتيمتر في 10 سنتيمتر، تتحصلوا على 2 أشرطة، يعني كل واحد فيه 10 سنتيمتر. هاد القطع رايحة نلاقيهم بالخياطة باش يجيني شريط طويل يكون فيه قرب 3 مترات في الطول. هذا رايحة نخدم به كشكشة في الصدر، يعني القندورة تاع اليوم رايحة تكون قصة على مستوى الصدر وتكون كشكشة بهاد القطعة، يعني رايحة نلاقيهم باش تولي لي قطعة طويلة. الآن رايحة نفصل الأمام والظهر مع بعض من الجهة نتاع، يعني الجهة المغلقة للقماش دخلت ب8 سنتيمتر. المقاس هذا يلبس الآل. شوفوا عرض الظهر عندي تقريبا 20 سنتيمتر. نهبط هنا ميلان الكتف 2 سنتيمتر، ونلاقي بين النقطة تاع الرقبة وهذيك النقطة بهذا الشكل، خط مستقيم. الجهة الخلفية للقندورة رايحة نهبط تقريبا ب5 سنتيمتر، ندير رقبة دائرية بهذا الشكل. نتوما لكم الاختيار، تحبوا ديروها كاري، يعني كل وحدة وكيفاش تحب. تقدروا ديروها هي كاري مع الرقبة الأمامية كاري، ولا هكذا دائرية. شوفوا هبطت ب5 سنتيمتر. هنا شوفوا القطعة هذه رايحة ناخد فيها يعني تقريبا 27.5 سنتيمتر، يعني طول الصدر، وغني زايدة 2 سنتيمتر حق الخياطة. يعني هنا عبرت مسافة 27.5 ونقص بهذا الشكل، يعني هنا رايحة تكون عندي القصة. يعني تابعوا الفيديو من الأول إلى الأخير باش تستفادوا. شوفوا هنا نعبروا نفس المسافة تاع الظهر، عندي 20، عبرت كذلك 20 في هذا المكان، ونرسم خط مستقيم. هذه بالنسبة يعني هاد القطعة الأمامية والخلفية للصدر الفصالة تاعهم. وبالنسبة للجزء السفلي فراح يتفصل وحده وبطريقة يعني مغايرة. لحد الآن نورمال الشرح راه مفهوم. هنا قصيت الكتف كما شفتوا، هنا في الأسفل الجهة المفتوحة نطلع تقريبا 2 سنتيمتر فقط ميلان بهذا الشكل. الامام كل وحده وكيفاش تحب. كاين اللي تحب الرقبه تكون مفتوحه، كاين اللي تحبها هكذا مستوره. انا هنا هبط تقريبا 17.5، هبطوا من 16 17 حتى ل 18، يعني كل وحده وكيفاش تحب. هبط تقريبا 17.5 ولا 18، نورمالمون قرب 18 سنتيمتر. اذا كما شفتوا قصيت الرقبه الخلفيه، من بعدها قلعت الجهه تاع الظهر خليتها على جنب، والجهه الاماميه يعني زدت فتحت الرقبه الاماميه. اذا هذا هو الخلف والامام
الجهه العلويه للقندوره. ننتقلوا للجهه السفليه تاع القندوره. شوفوا هنا كيفاش رايحه نطوي القماش. هذه هي لا ليزير، وعندي لا ليزير من الاسفل. هذا من هنا ما تبقى لي من القماش. شوفوا رايحه نطوي القماش على 2 قيس ما نتحصل على 95 سنتيمتر، يعني والقماش هكذا شوفوا مطويه على 2. يعني هذه في صالة التنكيس. في صالة التنكيس هي نرجعوا العرض نتاع القماش هو اللي يكون في الطول تاع القندوره. فهمتوني البنات؟ شوفوا هنا نقيس كي نوصل كي نلقى 95 سنتيمتر رايحه نقطع بهذا الشكل، والقماش مطوي على 2. وما تبقى لي من القماش رايحه نفصل به الاكمام. شوفوا هنا عندي النقطه تاع 95 سنتيمتر، اذا رايحه نقص اولا في هذا المكان هكذا باش القماش اللي تبقى لي نخليه حق الاكمام. يعني شوفوا هذا القماش شويه اللي تبقى لي هذا نخليه حق الاكمام، والقطعه هذه كما كانت مطويه على 2 رايحه نفصلها، يعني نفصل كل جزء على الاخر. يعني الجهه الاماميه تاع القندوره والجهه الخلفيه. يعني شوفوا كما كانت مطويه هي لا ليزير مع لا ليزير، وفي الاسفل راها لا ليزير مع لا ليزير. ونعاود نطوي كل قطعه على 2. يعني هذه الجهه يعني عندي قطعتين بنفس المقاس نطويهم على 2 بهذا الشكل. هذه القطعه الاولى ونزيد فوقها القطعه الثانيه. اكيد الجهه المغلقه تكون مع الجهه المغلقه تاع القماش. شوفوا هنايا لا ليزير من هنا عندي وفي الاسفل. يعني كما شفتوا هذه سميتها في صاله التنكيس. في صاله التنكيس هي نستغلوا العرض نتاع القماش هو اللي نرجعوه في الطول نتاع القندوره. شوفوا هذه القطعه الثانيه كذلك راها مطويه على 2. حطيت قطعه فوق قطعه بهذا الشكل، الجهه المغلقه للقماش مع الجهه المغلقه. نقص اولا هاد لا ليزير، نجيب الامام ولا الخلف وهو مطوي على 2 نحطه بهذا الشكل. هنا رايحه نزيد الحساب تاع الكشكشه، راح نزيد تقريبا 15 سنتيمتر. هذيك رايحه تروح كشكشه بهذا الشكل. يعني رايحه تولي لنا الحرده تاع الابط رايحه نكملوها من هذا المكان. شوفوا هنا نرسم تكمله تاع حرده الابط بهذا الشكل. هنا تقريبا عندي مسافة 10 سنتيمتر. من هنا رايحة نطلع شوية، رايحة ندير تقريبا 4.5. يعني شوفوا هذه هي حردة الإبط تقريبا عندي 4.5، يعني قريب 5 سنتيمتر. هنا نديرو ميلان خفيف، دخلت فقط ب2 سنتيمتر بهذا الشكل، ونلاقي بين هاد النقطة ومن هنا ميلان خفيف كما راكم تشوفوا. تبقى لي الطول الكلي. شوفوا تحطوا القطعة بهذا الشكل فوق بعضياتهم تقريبا 1.5 سنتيمتر. نحط شوفوا نحط المطرة في هذا المكان، يعني ما تحطوش في الكتف، تحطوا المطرة في هذا المكان في أعلى نقطة، وتديو الطول الكلي تاعكم. شوفوا هنا راني حسب حق الخياطة كما كنت تشوفوني دايرة وحدة فوق وحدة القطع. هنا تديو الطول الكلي زائد حق الخياطة في الأسفل. انا ديت هنايا تقريبا راح ندير الطول كلي 140 سنتيمتر.
بالنسبه للقماش اللي تبقى لي هذا في الاسفل فرح نستغله باش نبطن الجهه الخلفيه نتاع القندوره، يعني الجزء العلوي الجهه الخلفيه تاع القندوره. شوفوا هنايا هذا ما تبقى لي من الاكمام، راه فيه تقريبا 30 سنتيمتر. رايحه نطوي بهذا الشكل. هنا شوفوا من الاسفل وهي مطويه على 2 على الاقل نلقى 20 سنتيمتر، يعني هذيك 20 سنتيمتر نستغلها باش نبطن الجهه الاماميه تاع القندوره، يعني الجهه العلويه تاع الصدر بهذا الشكل. نتاكد راه عندي هنا تقريبا 20، لازم تكون 20 ل 21 سنتيمتر، المهم باش تكفيني باش نبطن بها الجزء العلوي تاع الصدر الجهه الاماميه. وهذا اللي راه من الاعلى طويتها على 2 ثم على 4 باش نفصل الاكمام. قلت لكم شوفوا راه فيها تقريبا 32 سنتيمتر، يعني هذا هو اللي تبقى لي من يعني من القماش. شوفوا هنا نجيبوا الحردة تاع الإبط كاملة، يعني هذه البداية، ونجيبوا هذه ما تبقى من الحردة نحطها بهذا الشكل. من الأعلى راها الجهة المغلقة تاع القماش وهو مطوي على 4. هنا يشوفوا نديره فوق بعضياتها القماش، فهمتوني؟ يعني نحسبها حق الخياطة. وفي الأعلى الكتف راني مخرجة 1 سنتيمتر على برا، ونرسم الحردة بهذا الشكل. إن شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوا. شوفوا هنا تحطوا فوق بعضياتهم هكذا تقريبا 1 سنتيمتر، تحاولوا ترسموا بهذا الشكل، ولا تحطوا هنا مسافة تقريبا 15 سنتيمتر. شوفوا عندي قريب 15 سنتيمتر. المهم تخرج لكم هذيك الحردة تقريبا في هذاك المكان، يعني شوفوا بهذا الشكل. هنا تحطوا كما قلت لكم مسبقا قماش فوق بعضياتها، يعني هذيك حق الخياطة. وفي الاعلى الكتف تخرجوه 1 سنتيمتر وترسموا، ولا ديريكتومون ترسموا خط مستقيم بهذا الشكل، تعينوا المنتصف، ثم هنا منتصف هنا تخرجوا ب1 سنتيمتر، وهنا يعني تدخلوا ب1 سنتيمتر، يعني باش ترسموا هذيك الحردة. هنا فيكم راح ندير تقريبا 19 سنتيمتر، ديروا 18 ونصف قريب 19، ولا قريب بين النقطتين بخط مستقيم. وهنا شوفوا عندي 18 ونصف هكذاك. هنا ندخل ب1 سنتيمتر. شوفوا لكم راح نزيد فيه نخلف فيه في الاسفل في الطول نتاعه، يعني ما تبقى لي من القماش راح نزيد نخلف في الطول تاع الكم، يعني الطول الكلي تاع الكم راح يكون 45 سنتيمتر تخواكا. نقص اولا بهذا الشكل. شوفوا القماش هذا اللي تبقى لي قلت لكم رايحه نفصل به تبطين، يعني راح يكون تبطين كامل للجهه الاماميه والخلفيه نتاع الصدر، يعني هذه الجهه تاع الصدر راح نبطنها كامل. يعني انا حطيت جهه المغلقه مع جهه المغلقه تاع القماش ونفصل عليها بنفس الطريقه الجهه الخلفيه نتاع القندوره هكذا باش الخدمه تجيني مفينيه ومتحوفه. وماذا بكم تشوفوا لا فيديو الى الاخير، يعني تحاولوا ما تضيعوش حتى دقيقه هكذا باش تستفادوا وما تغفلوا حتى على معلومه. شوفوا هنا فصلت يعني نفس المقاس كما شفتوا، وتحاولوا تستغلوا بقايا القماش. لازم تعرفوا كيفاش باش يكفيكم القماش. شوفوا هنايا الظهر كذلك، هادو لي شوت اللي كانوا تبقاو لي من الاسفل نتاع الجزء السفلي تاع القندوره، يعني بعد ما درت الطول الكلي تاع القندوره بقى لي هاد لي شوت من الاسفل، يعني راح نستغلهم باش نسجف او نبطن كذلك الجهه تاع الظهر. انا راح ندير وجه القماش مع وجه القماش، نلاقي القطعه بالخياطه ومن بعدها نقلب بهذا الشكل ونحط القطعه الجزء المغلق مع المغلق كما شفتوا هي مطويه على 2 ونفصل عليها. كذلك هذا الجزء اللي تبقى لي راح نطويه على 2 ثم على 4 باش نزيد في الطول تاع الاكمام، يعني الاكمام اني حبتهم ما كفانيش الطول كامل، يعني ما تبقى من القماش هذيك هي 30 سنتيمتر، يعني قرب فيها 32 سنتيمتر. رايحه نعوض الطول بهذه القطعه، يعني والتعويض او هاد القطعه ما راحش تكون واضحه ابدا، لانه في المكان تاع الخياطه وين نلاقيهم بالخياطه رايحه تما تفوت تما في هذاك المكان راح نفوت بهذاك القالون
تاع القبايل. وهذه الطريقه راح نعوض النقصان تاع الكم. شوفوا هنا كامل عندي فيه 45 سنتيمتر، هذه عندي 13. المكان اللي غادي نفوت فيهم بالخياطه نخيط فوقهم القالون. كان هذا جزء التفصيل، انتظروني في الفيديو القادم.